السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات معي من عبد الله وسؤال هندسة، وهذا السؤال من اليابان. أوجد مساحة الدائرة. معنا هنا في دائرة وفي موجود المركز هنا معلوم أهو، ده مركز الدائرة. طيب وفي هنا مثلث كما نرى أمامنا، مثلث قائم الزاوية، وفي عندك في ضلع اللي هو الوتر في هذا المثلث القائم طوله 2 سنتيمتر. وطبعا هذا مثلث مثلث قائم الزاوية. وفي زاوية هنا على الجانب هنا ب45 درجة. المطلوب مني إيجاد مساحة هذه الدائرة. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هبتدي إن أنا أضع الأحرف هنا. المثلث هنا نرمز هذا المثلث يبقى A O. هنا خلي بالك هنا النقطة دي، أو هنا هنسمي ال O دي هنا مركز الدايرة. خليه مركز الدايرة. هنا A وهنا B، والمثلث هيكون A B C كما نرى أمامنا هذا المثلث. طيب عندك هنا الزاوية دي ب45، دي من المعطيات موجودة معايا. الزاوية هنا خلي بالك، الزاوية دي كاملة المفروض تكون كام؟ دي زاوية مستقيمة. هنا دي زاوية المفروض دي زاوية مستقيمة. فبالتالي هنا دي 90 ودي 45، يبقى المفروض هنا عشان توصل ل180 يبقى الزاوية دي كمان 45 درجة. يعني هنا الزاوية دي هي كمان هتكون ب45 درجة. وهنا زي دي كمان دي من المعطيات 45 درجة. لو جينا ان احنا نعمل امتداد من البي سي، نعمل امتداد كده هنا هنلاقي ان في زاوية هتجيلنا تاني. زاوية هنا زاوية دي طبعا دي هتبقى زاوية قائمة كما نرى امامنا، دي قائمة دي 45، يبقى لازم ده على طول تكون هي كمان 45 درجة عشان الزاوية كاملة على بعضها. هنا دي 90 درجة، يبقى هنا دي 45 درجة. وسمي النقطة دي هنا شرطة. طيب هنبتدي ان احنا نصل ال A بال A شرطة. هنصل كده، نصل ده الاتنين دول ببعض كده، هنوصلهم اهم. وهتلاحظ ان هنا نشأ عندك تعامد، وهنا نشأ تعامد، وهنا النقطة دي هنا هنسميها النقطة هنا دي النقطة H. طيب هتلاحظ ان نشأ لك مثلثين طبعا متطابقين تماما. هنا دي 45 ودي 45 ودي قايمة ودي قايمة، ويبقى بالتالي دي كمان هتبقى 45 ودي 45 عشان مجموع زاويتين 45 و45 90 و90، يبقى كل مثلث 180. المثلثين دول متطابقين تماما. وهنا هنتذكر سويا ان احنا لو كان معانا دايرة كما نرى امامنا، ادي دايرة، وهنا عندك طبعا المركز اهو. وطبعا انت عندك من المركز هنا ده نص قطر وده نص قطر، فخدنا في هنا زاوية تسميها زاوية مركزية. الزاوية دي زاوية طبعا بتكون زاوية مركزية. وفي عندك هنا زاوية تانية هنا فوق كده اهي، هنا دي بنسميها زاوية محيطية. ليه؟ لأنهم الاتنين مشتركين في في نفس القوس. هنا في قوس واحد مشتركين في نفس القوس. يبقى الزاوية دي لو كانت الزاوية المحيطية اكس، يبقى على طول الزاوية المركزية اللي تحت دي تبقى تكون 2 اكس، بتكون ضعفها تماما. جميل جدا. طب انا هل ممكن ان انا اعمل زاوية محيطية اخرى؟ لو انا جيت كده عملت بالشكل ده اهو كده، وهنا وصلت كده اهو، اصبح معاك دي اكس ايضا. جميل جدا. زاويه محيطيه. ليه؟ لانه بيقعوا على نفس القوس. فبالتالي هنرجع هنا للدايره بتاعتنا، وهنا المركز او هنبتدي ان احنا نصل هنا الاو بي. هنا هنصل دي كده، ادي الاو بي. جميل جدا. وهنا هيبتدي معانا ونصل برضو معايا الاو اي. هنا هنبتدي ان احنا نوصلهم الاتنين دول كده مع بعض اهو. هتجد ان انت نشأ لك هنا مثلث مثلث قائم الزاوية. دي زاوية قائمة. ليه؟ هنا ده نص قطر ار، وهنا ده نص قطر ار، يعني اذا الضلع ده بيساوي الضلع ده. جميل جدا. يعني اذا معايا مثلث مثلث زي ما احنا شايفين كده مع بعض. هذا المثلث اللي انا هحوط عليه او اظلله هنا، ده المثلث ده مثلث قائم الزاوية ومتساوي الساقين ايضا، هنا كما نرى امامنا.
يعني لو جينا خدنا مثلث زي ما احنا شايفين، زي المثلث اللي موجود معانا ده طبعا قائم، وهنا ده من الاتنين دول الضلعين متساويين، هنا R وهنا R، طبعا هنا A B هنا C، نفس المثلث اللي هو موجود هنا اهو. وانت عندك دي باتنين اهي موجودة، فممكن ان انا اشتغل بنظرية فيثاغورس. هنا انت عندك هنا نظرية فيثاغورس اللي كانت بتقول لك A تربيع زائد الB تربيع بتساوي السي تربيع. طب انت عندك ال A وال B الاتنين هنا بنفس الرمز R، يبقى هنا R تربيع زائد R تربيع بتساوي الاتنين A تربيع. جميل جدا. يعني هنا R تربيع وزائد R تربيع، يعني هنا عبارة عن 2 R تربيع بتساوي كام؟ بتساوي 4. فبالتالي لو جينا ان احنا نقسم على المعامل، هنا على الاتنين وهنا على الاتنين، فبالتالي هيكون معاك الار تربيع بتساوي كام؟ بتساوي 2. وانا كان يهمني ان انا احصل على الار تربيع بيساوي 2، لان انت عندك مساحة الدايرة بتساوي ايه؟ فبالتالي مساحة الدايرة احنا عارفين ان هي بتساوي باي ار تربيع. يعني هنا مساحة الدايرة هتكون بتساوي معايا ايه؟ لو جيت تساوي الار تربيع عبارة عن 2، يعني اذا المساحة كاملة هتكون بتساوي 2 باي. هذا هو حل المسألة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.